الو، ها عمي ماجد، اخذ مريتك واشرد. لا بسرعة بسرعة اشرد، لا تسالني ليش. لك ماجد ولك وين ما اخذني؟ والله تعبت بعد ما اقدر امشي. امشي امشي، راح يقتلونا. لك منو راح يقتلنا؟ امشي يا معودة. شو دور هنا؟ هذال ماجد ما هو. ماجد ما هو؟ شنو ما هو؟ يعني اليوم شنو ماجد؟ ناوي يطير من ندي؟ شو تدور عليه؟ لك ماجد بعد ما اقدر اركض، ولك وين امدي؟ تعبت. اموتك، هاي وصلنا، بس امشي. لك ماجد ناوي يطير من ندي؟ لك ماجد! يا ناس، يا عالم، يا اهل السلم، لحقولي، رجلي وقع علي. انا ماجد، ماجد، يا ناس، يا عالم، يا اهل السلم. ماجد بن الشيخ؟ والله يا ابن الشيخ زاهر؟ ايه يا اخوي. ساعديني ساعديني ساعديني. ايه يا خيي. ساعديني. علي، يا الله يا الله. على كيف على كيف. شيخ زاهر، شيخ زاهر. ماجد، بنت فضيلة، شكو عم صاير؟ ماجد تصرف، خلينا ناخذه للمستشفى. لا عمي، ما اخذه للمستشفى الا اعرف شنو سالفته وقصته. طببوه يلا. بشرني دكتور. ان شاء الله حالته مستقرة، واني سويت اللي علي. اي. ومن هنا لليل اذا ما صار زين لازم ناخذه للمستشفى. ان شاء الله. خوش؟ التسليم من الله. رحمة الله. يلا واني اترخص. والنعم انك ما قصرت، خلنا لا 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 لا، براحتك شيخ، خير بالمريض وانا راح اروح. رحم الله والديك. الله يحفظك، في امان الله. الله يعافيك. هلا بالدكتور. يا ابويا، يا اخويا. على كيفك يا عمي، على كيفك على كيفك. ارتاح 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 ارتاح. عمي بنتي فهمتني وقالت اجى اتصال الماجد وطلعنا نتراكض، ما تفهم شنو الموضوع. عمي سعيد خابرني. ايه؟ وقال لي اشهد من البيت، بس انا شكيت بالموضوع، اخوي راد يقتلني. شلون؟ يا عمي مثل ما قلت لك، اخوي راد يقتلني عمود اخذ الشيخه اله. يعني بنتي العزيزة والوحيده هيك يصير بيها على مود هدال يريد يصير شيخ؟ حضر الجنابة. ولك ساجد حضر الزلم اتفق، خل نروح عند قسم. لا عمي ما دا اسوي هيجي، وش مهما اكون يبقى اخوي. واقول لك عمي اذا تقبل اظل بالسلف مالتكم. اي يا عمي، هاي فراش وهاي غطا، بخير وتدلل انت وبنتي، زين؟ بس انا مع كل هذا انا اترخص. ها عيني ماجد، شلون صرت؟ شو راح تسوي لاخوك؟ ايش مهما اكون يبقى اخوي، ما راح اسوي له شيء.